سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جمعه مباركة تدخل علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والسلامه. جيت نشارك معكم واحد الكسكس او الطعام كيجي بنين وكيجي معلك، والاهم انه بنين بزاف بالخضيره وصحي. الا تبعتوا معايا الطريقة والمقادير اللي هما بساط وساهلين. انا كنهضر على المبتدئات اللي يلاه كيتعلموا، يلاه باغيين يعرفوا الطريقة. طريقه سهلة ما فيها لا تعقيدات ولا حتى شي حاجة. اما تبارك الله الحادقات اللي تبارك الله كيعرفوا يخرجوا من يديهم اي حاجة. بالنسبة للمبتدئات، يعني اللي بغات تتعلم شي حاجة او لا بغات تعرف شي حاجة اللي ما كانتش عارفاها، لان حتى واحد ما كيزيد معلم. انسان خصو يحضر الراس باش يتعلم اي حاجة، لان حتى شي واحد ما زاد معلم. مهم، اول حاجة.